أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبا وولاء بعلي وآل علي، أفلح من صلى على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على محمد وآل محمد. كله علي يا علي، كل لحظة صيحا يا علي، كل ساعة صيحا يا علي، كل يوم صيحا يا علي، يا علي، كل يوم صيحا يا علي. قالوا لي يا شيع افتهم، قالوا لي قالوا لي قالوا لي قالوا لي يا شيع افتهم، أيسو بطل من علي، قول الله أحسن من علي، أجر الله أحسن من علي، بس الله ما ينزل لي ويرفعني لله شفعة لصلوات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على محمد وآل محمد. علي علي بكل غزوة ما ينهزم، ما ريت وبصبره تشوف عداه، ما ارد لذلك غير حيدر ابد، لذلك غير حيدر ابد، ما اريد وظل خادم لحماي الحمية صلوات. يتيم ونكر ذاكر باي تيماي، يتيم ونكر ذاكر باي تيماي، وتيممت على صبر وبطال تيماي، على جف الصرخ ماكو بعد، على جف على جف الصرخ ماكو بعد، يتيم يتيم ونكر ذاكر باي تيماي، وتيممت على صبر وبطال تيماي، على جف الصرخ ماكو بعد تيماي، شرد واسمع يقول شلون بي صلوات. خادمك خادمك يتيم يتيم ونكر ذاكر باي تيماي، وتيممت على صبر وبطال تيماي، على جف الصرخ ماكو بعد تيماي، شرد واسمع يقول شلون بيه شلون بيه، والعلي جبنا بشارة صرخية دقة وغارة، بينا صفت محتارة التيمية، كل داعش مسمينه بالبحث نبقي عينه، ونصيح ردكم وين التيمية التيمية. علي يا علي، علي يا علي، علي يا علي، علي يا ابو حسين، علي يا علي، علي يا علي، علي يا علي، علي يا ابو حسين. جاوبني علي يا علي، علي يا علي، علي يا علي، علي يا حسين. إيه علي يا علي، جاوبني علي يا علي، علي يا علي، علي يا علي. ايوه حق فارس مضر يسمعنا من غاب وحضر، احنا الهوى لهذا الامر وفايه وفايه. مرجعهم المارق طلع صاحب خرافات وبدع، بجفوف صرخنا نقلع والغايه والغايه. الدين نرفع رايته، حطم الباغي ودولته، نفضح اللي كانت غايته مغطايه مغطايه. والعلي نرفع هالعهد، والعلي نرفع هالعهد، وياك احنا على الوعد، للعدل دقينا العمد والثايه والثايه والثايه. تيمية وكل فكر ارهابي يركع خليته على ابوابي، تيمية فكر ارهابي يركع خليته على ابوابي، تعليقه ونشره واعجابي، تعليقه ونشره واعجابي. وراح التيمي ها ها، وراح التيمي، وراح التيمي، وراح التيمي، وضيعنا اسمه من التاريخ. وراح التيمي تاريخ، وراح التيمي، وضيعنا اسمه من التاريخ. ضيعنا اسمه من التاريخ، وراح التيمي تاريخ، وراح التيمي. كلمة عدل نحكيها، للمنتظر نهديها، والمارقة نخليها محتارة محتارة. مولدك يا والينا هالليلة نفرح جينا، ونقول له يا مهدينا لبشارة لبشارة. فندنا فكر المارقة وذيك العصابة السارقة، والوعد كون نحققه وأخباره تلقاها كل صوب وكتر، لا دولة ظلت للكفر، هيبتها طاحت بالكفر، هيبتها طاحت بالفكر، بالغارة بالغارة. طيحنا الدولة وتيميها، ما ظل كل مارق يبنيها، طيحنا الدولة وتيميها، ما ظل كل مارق يبنيها، طب الصرخة وهوس بيها، طب الصرخة وهوس بيها. وشو ضم راسه، وشو ضم راسه ذاك السولف بالتوحيد، وشو ضم راسه. راسه ذاك السولف بالتوحيد، وشو ضم راسه، وشو ضم راسه ذاك السولف بالتوحيد. احنا الدليل ويانا، ويا العدل مربانا، للدين كلنا عوانا، وقلناها قلناها. ازماطنا ويا بالعلم، لليدعي الحق والفهم، منهجنا منهاج السلم، فحواها فحواها. لا للدماء ولا للذبح، للسلم شيدنا الصرح، دعوتنا للدين السمح، معناها معناها. داعي صاحت يا تيمينه، صحنا احنا الحق ويصرخينه، هوسنا لدولة مهدينا، هوسنا لدولة مهدينا. وهاي الدولة بس المهدي تلوق عليه، وهاي الدولة، وهاي الدولة بس للمهدي تلوق عليه، وهاي الدولة، هاي الدولة بس للمهدي تلوق عليه، وهاي الدولة بس للمهدي تلوق عليه، وهاي الدولة. وراح التيمي وضيعنا اسمه من التاريخ، وراح التيمي. وراح التيمي، وراح التيمي، وضيعنا اسمه من التاريخ وراح التيمي. وشو ضم راسه ذاك السولف بالتوحيد، وشو ضم راسه، وشو ضم راسه ذاك السولف بالتوحيد، وشو ضم راسه. اي وكونك تسأل صرخ وما طخيت الراس، وكونك تسأل ما طخيت الراس، وكونك تسأل ما طخيت الراس، وكونك تسأل وما طخيت الراس، صرخ وما طخيت الراس. أفلح من صلى على محمد وآل محمد.